خطيه نايم، الله يعين الناس. السلام عليكم، السلام عليكم. ها يابا، الله يساعدك، ظل بمكانك، ظل بمكانك. شلونك؟ شو اخبارك؟ تعبان؟ ها؟ ايش محتاج؟ ليش واقف هنا؟ والله راح ويجي زيد ويجي. ها، السيارة عاطلة؟ يلا، الحمد لله على السلامة. بس ما يخالف، هسه انت متوقف هنا على الممر الاضطراري، حالة اضطرارية، شيء صحيح، ما بيه شيء ومتوقف صحيح، بس تحتاج شغلة واحدة. المثلث، عافية عليك. عندك مثلث؟ والله مثلث بهالسيارة. ما عندك، تمام، زين. راح نعطيك احنا من عندنا مثلث. تخليه تثبته. هاك تفضل. ايش قد المسافة راح تخليها؟ من 50 متر ل 100 متر. عاشت ايدك، من 50 الى 100 متر. جزاك الله خير، بارك الله بيك. يعني تعرف هاي المعلومه، بارك الله بيك. ايش تحتاج مساعده؟ منك. بلا والله. والله. ها، نبقى يمك هنا. والله والنعم. بس تخلي المثلث. دل. اي. اخواني، طبعا الحالات الوقوف الاضطراري، يعني طبعا السيارة تتعرض للعطل، حاله اضطراريه، السائق يتوقف، شيء طبيعي هذا، بس للاحتياط. لكن هاي تحتاج اجراءات سلامه، اللي هو المثلث العاكس، تنبيه للسائقين القادمين حتى ينتبهون انه اكو سيارة متوقفه. خاصة هاي طبعا ايضا باوقات الظلام، من تبدي اوقات الظلام هذا جدا مفيد. السيارة تكون غير منظوره، ومع ذلك هو التحذير مطلوب سواء بالنهار او بالليل، هذا ضمان سلامه السيارة اللي متوقفه والسائق والركاب اللي وياه وايضا مستخدمي الطريق. اتمنى لكم ان شاء الله السلامة.